السلام عليكم، ايه الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. النهارده هنتكلم عن مرض منتشر اليومين دول. هو في الغالب بينتشر في فترة الشتاء اكتر من الصيف. المرض ده هو مرض السالمونيلا. السالمونيلا دي مرض بكتيري، واعتقد ان انتوا خلاص ابتديتوا بقى يعني هواه بقى بقيتوا محترفين معانا في القناة. بقيتوا بتعرفوا تميزوا ما بين المرض البكتيري او الاسهال البكتيري والاسهال الفيروسي. عندنا فيديو للهواة اللي لسه ما شافوش الفيديو ده، كان يعني بيشرح ازاي هنقدر نفرق ما بين الاسهال البكتيري والاسهال الفيروسي من مجرد ما بشوف شكل الاخراج عند الطيور، او من بعد ظهور بعض الاعراض عند الطيور عندنا. وقلنا قبل كده ان المرض البكتيري بياخد معانا فترة طويلة شوية، ممكن تتعدى ال10 ايام علشان تبتدي تشخص ان ده مرض بكتيري. الامراض البكتيريه يعني بصوا زي ما انتم شايفين كده معايا اهي، شكل السالمونيلا بالمنظر ده بيبقى لونها زيتي غامق جدا، بيبقى عليها ماده عامله زي الزيت كده، وممكن نلاقيها عند المجمع عند الطائر، يعني وهي خارجه من المجمع بنلاقيها عامله زي الاستك كده عنده، او بنلاقيها في الارضيه قفص الطيور بشكلها الغامق، بيبقى لونها زيتي غامق. وفي فرق برضو ما بين الإسهال الخاص بالأمراض اللي هي البكتيرية، والإسهال اللي هو جاي من البرد. وبرضه هيظهر لكم في حرف الاي ازاي تفرقوا ما بين الإسهال اللي جاي من السالمونيلا والإسهال اللي جاي من البرد. الفيديوهين دول مهمين جدا جدا جدا، عشان كده انا هيظهروا في حرف الاي، وهثبتهم في التعليقات اسفل الفيديو عشان تقدروا تستفيدوا منه، لان فعلا بجد في كتير من الهواة بيبقى عند الطيور عندها او العصافير عندها اسهال بكتيري، وخصوصا السالمونيلا، ومش عارفين يشخصوها، وبيدوا علاجات غلط او بيتاخروا كمان ان هم يشخصوا الحاله صح. فانا قلت لكم كده على نبذه صغيره عن الاسهال البكتيري اللي هو السالمونيلا، بيبقى شكلها عامل ازاي، وقلنا ان هي لونها زيتي غامق جدا جدا، وبتتدرج بقى، يعني ممكن تكون سايله شويه، ممكن تكون متماسكه شويه، ولكن في الاول وفي الاخر هو اسهال، لان احنا الرطئه او ال الاخراج عند الطيور بتاعتنا لازم يكون متماسك، وبيكون قطع صغيرة. تكبر القطع دي لما بتبقى الطيور عندنا خلاص هتبيض، او يعني هي في الغالب بتكتر اكتر لما بتبيض الطيور عندنا، ولما كمان بيبتدوا يرقدوا على البيض. هنرجع تاني للإسهال عند الطيور، وخصوصا علاج السالمونيلا. بس نعرف الأول السالمونيلا دي بتيجي من ايه. في الغالب بكتيريا السالمونيلا بتيجي من المساقي عندنا ما تبقاش نظيفة، قعدناها فترة ما كانتش اتغسلت غسلة كويسة، ما نضفناش القفص كويس جدا، وما نضفناش الارضيه الاقفاص باستمرار. ارضيه الاقفاص يا جماعه باستمرار لازم تتنضف. يعني بصوا اقصى حاجه ان انت تقول انا ما نضفتش لطيوري هي مثلا يومين بالكتير جدا، ولازم تكون منظف لطيورك. انا عن نفسي بنظف لطيوري يوميا، وخصوصا بعد فترة الأكل بتاع النهار، يعني بياكلوا والحمد لله ببتدي بقى أنظف الأرضية، لأن ببقى متوقعة إن هيقع عليها بعض الأكل، فأنا مش عايزة إن في أكل يقعد على أرضية أو في الطبق بتاع اللي هو القفص، لأن ده اللي في الغالب بيبقى مصدر للأمراض. لأن الطائر عندك بيبتدي ينقر بقى وياكل من الارضيه دي، ولو الاكل ده بايت او عليه دبان او عليه ناموس او عليه اي حاجه، او جات عليه ميه فاصابته تعفنات وجات طائر كل منها، هنا دي بقى بتبقى المشكله، ان الطائر كل حاجه ملوثه، فبالتالي ابتدى ان هو يظهر عليه او تبتدي تخش له السالمونيلا او الكوكسيديا او الكوليستريديا. طيب كمان بتيجي من ايه؟ بتيجي من ان هو لا قدر الله لو في يعني كائن كده ما بنحبوش ابدا، وهو الفئران لا قدر الله. لو عندك المكان مكشوف وبتربي في مكان مكشوف، فانت معرض، او طيورك دي معرضة ان هي يجي لها سالمونيلا. ليه؟ لان القوارض دي اللي هي زي الفئران ممكن تخش على الطبق اللي هو في القفص نفسه، على الحرف بتاعه تمشي كده فتعمل اخراج عليه، ويجي الطائر عندك يجي ينقر في الطبق ده، يروح لقيت له حتة من الإخراج ده، فكده في الغالب إن هو أصيب بالسالمونيلا. لأن بنسبة 99.9 إن القوارض ومنها الفئران يعني بتبقى محملة
بكتيريا السالمونيلا، لانها اعزكم الله بتاكل من الربش، بتاكل من الزبالة. ففي الغالب يعني بتصيب طيورنا ببعض الامراض كده. برضو البرص ممكن يصيب طيورنا بامراض زي دي نتيجة ان هو عدى على الطبق برضو، او نزل على اللي هو الحبوب. وهنا عايزين نخلي بالنا من الحبوب يا جماعة، لازم تكون متغطية تماما بحيث ان هي ما تجيش اي حشرة تدخل فيها، دبانة بقى، اي حاجة من دي ممكن تعمل يرقات وتعمل بيض، فممكن تصيب طيورنا باي حاجة زي السالمونيلا مثلا. تمام. طيب الناموس برضو ممكن ينقل حاجات زي كده بس بنسبة بسيطة، هو ممكن ينقل الجدري اكتر، ولكن احيانا بينقل هو والدبان طبعا السالمونيلا، لان بيقف على حاجات بايظة، ربش، بيقف على حاجات مش كويسة وبيرجع تاني يقف على الاكل او ينزل يقف على المزقة، فبيبقى احتمال كبير جدا ان هو ينقل لي لطيوري السالمونيلا. وبمناسبة السالمونيلا يا جماعة، اول ما بتكتشفوها لازم تخلي بالكم كويس جدا جدا منها عليكم انتوا شخصيا، لان السالمونيلا من الامراض اللي ممكن نتعدي بيها. فعشان كده اول ما تلاحظ ان في سالمونيلا عند الطيور بتاعتك لازم يكون يبقى في ايديك كلابز او كيس كده تلبسه مثلا في ايدك وانت بتتعامل، ان من ضمن الامراض اللي بتنتشر من الطيور للبني ادم او للانسان هي السالمونيلا، وعلاجها رزل، وبيبقى مشكلة المشاكل بالنسبة للبشر. تمام كده. طيب انا كده كلمتكم على شكل السالمونيلا ايه، وحددنا اذا كانت هي مرض بكتيري ولا فيروسي، وكمان ابتدينا اهو نحدد ان احنا بتجيلنا من ايه او تيجي لطيورنا من ايه. هندخل بقى على فكرة العلاج لازم انت تلحق الاعراض الاول. الاعراض بالنسبة للطيور عندكم هتلاقوا الاخراج كده، هتلاقوا الطائر عندك الى حد ما اكلته ضعيفة جدا جدا، ممكن تلاقيه بيشرب شوية مية زيادة، ولكن اكلته بصفة عامة هتقل قوي، هتلاحظوا ان هي قلت. ممكن كمان تلاقي ان الطائر خملان عندك بطريقة غريبة جدا، ما بيتحركش حلو. وممكن يكون الطائر عندك في كل المميزات ان هو بيتحرك وبياكل، لكن هو حامل للسالمونيلا، وهنا يعني بتيجي خطورة المرض البكتيري، ان ممكن يكون عند الطائر ومش ظاهر عليه، ولكن اذا ظهر عليه فانا بفضل ان هو يظهر عليه عشان ابتدي اعالج. وكلنا بنعرف او سمعنا عن السالمونيلا الكامنة ان هي ممكن تكون عند الاهالي، ونتيجة ان الاهالي عندها قوة ومناعة عالية ونشيطة، فمش باينه عليها، فبتبتدي تبان بقى على الاجنه، تبتدي تبان على البيض، تبتدي تبان، لانها السالمونيلا ممكن تعمل كبس بيض يا جماعه. وبرده السالمونيلا ممكن تموت الجنين لما يخرج من البيضه بعد 3 ايام، ودي من ضمن اهم اسباب موت الزغاليل بعد 3 ايام بالظبط. تمام. فنخلي بالنا ان السالمونيلا ممكن كمان تقعد معانا فترة طويلة قوي في غرف التربية، فعشان كده لما يظهر عندك طائر لازم تعزله عن الطائر اللي معاه، ولكن ما بتعزلوش بره غرفة التربية، عشان لما بيتعزلوا المناعة بتقل عندهم زيادة. فأنا بخليه جوه المكان غرفة التربية، ولكن في قفص لوحده وليه تعامل كده زي العناية المركزة كده لوحده. طيب هنيجي بقى على نقطة العلاج. بصوا لازم تتلحق في الأول بحاجتين. الحاجة الأولانية أو 3 حاجات. الحاجة الأولانية إن إحنا بندي دوكسيمايسين بشري، دوكسيمايسين حلو جدا جدا. هتفضي نص الكبسولة 100 مللي جرام، هتفضي نص الكبسولة على المزقة وتبتدي تقدمها للطائر، يعني نص كبسولة الدوكسيمايسين هتفضيها على المزقة وتقدمها. يستحسن ان انت تقدم المية دي تكون مية من الفلتر او تكون مية معدنية طول فترة العلاج. هنيجي لفترة العلاج قد ايه؟ فترة العلاج من 5 ل7 ايام كحد اقصى ان انت تستخدم العلاج ده، وان شاء الله يعني بعد يوم او يومين بتبتدي تظهر النتائج. طيب هضيف ايه كمان بعد كده؟ في نفس اليوم اللي انا بستخدم فيه الدوكسيمايسين هستخدم الفلاجيلات يا اما الانتينال. حاجة من الاتنين اللي موجود عندكم استخدموه، ولكن انا يعني هنقوله الفلاجيلات كويس او الفلاجيل لو حابين تستخدموه. هستخدمه قد ايه؟ هستخدمه 3 نقط على المزقة برضو بعد ما اخدها واغسلها من الجرعة اللي هي كانت فيها من الدوكسيمايسين، هاخدها واغسلها واحط 3 نقط من الفلاجيلات فيها وابتدي اقدمها لطيوري. طيب هديها لمدة قد ايه؟ انا ممكن ادي الفلاجيل عشان انا عايزة اوقف الاسهال اللي عند الطائر ده. الفلاجيل مش هيدخل معايا كعلاج اساسي، غير ان هو بس بيقلل لي شوية
من الاسهال وبيشتغل كمطهر شويه. طيب هشتغل بايه تاني في النص في كمان في نفس اليوم؟ مفروض ان انا هشتغل بجرعه من خل التفاح، ادي 3 نقط من خل التفاح لتاني يوم بقى الصبح تبقى عند الطيور بتاعتنا. يبقى احنا قسمنا اليوم لثلاث في نفس الوقت. بكده يبقى انا قدمت علاج مضاد حيوي واسع المجال زي الدوكسمايسين كده، وكمان قدمت مطهر معوي او ان هو حاجة هتقلل لي الاسهالات شوية وتمسك البطن دي شوية عند الطيور، وفي نفس الوقت ان انا قدمت خل التفاح بيشتغل معايا كمطهر مع. نخلي بالنا على نفسنا الاول من السالمونيلا، لانها زي ما انا قلت ممكن نتعدى من الطيور المصابه بالسالمونيلا. وكمان لازم تشخص حاله السالمونيلا صح عشان تبتدي تدي العلاج الصح. ولو محتاجين ان احنا ندي علاج للسالمونيلا مواد طبيعيه اكتبولي في الكومنتات. اشوفكم على خير، ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في